هذه الحلقة برعاية أسرة أبناء كنعان للمسير، نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الكرام في قناة يلا معانا على فلسطين. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقاتنا من ربوع فلسطين الخضراء. اليوم راح ناخذكم معنا في رحلة وجولة إلى وادي قانا شمال الضفة الغربية. ابقوا معنا حتى تكحلوا عيونكم بجمال فلسطين. خليكم معنا ويلا معانا على فلسطين. يلا امشوا معانا عفلسطين عفلسطين، ودرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. صباح الخير، يلا معانا على فلسطين. معنا الإخوة من قناة يلا معنا فلسطين مشكورين. اليوم جايين تسووا براعية الحلقة، وكان المفروض إنه يرافقهم أيضا تلفزيون الجزيرة يسوي حلقة عنهم ويأخذ جزء من النشاطات. فإن شاء الله نتمنى للجميع رحلة ممتعة وسعيدة ومع معلومات راح تكون قيمة مع أخونا أبو النور يشرح لنا عنها إن شاء الله في الطريق. الكامري عكا، هذه قانا نسبة إلى خربة قانا الأثرية سميت بهذا الاسم. الآن متابعينا الكرام راح ناخذكم على أول عين ماء راح تواجهنا، أول نبعة في وادي القانا، وهي عين خربة العيون بسموها، واللي هي هاي قدامنا هون. نحن الآن في بداية المسار. طبعا محمية وادي قانا الطبيعية تقع بين محافظتي
خلقيلية وسلفيق. طول المسار 8 كيلومتر في الوديان. احنا الآن في أول كيلو وربنا يسهل الأمور وراح نضل مع بعض. راح نطلع الطيارة منتصف الطريق لحتى نورجيكم جمال فلسطين الطبيعي الرائع اللي ايش بفرح القلب. احنا الآن بشهر آذار 2021 يعني بداية الربيع، وزي ما ارجيهم متابعينا في بداية الربيع كيف الخضار بلش يطلع. طبعا تتميز وادي القانا يا اخوان بزراعة الزيتون والحمضيات. المسارات فكرة رائعة جدا، وأهم ما فيها إنها عززت فكرة السياحة الداخلية. فكرة تعزيز السياحة الداخلية قضية جدا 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 مهمة، خاصة للأجيال الجديدة، لتعزيز روح الانتماء للأرض وللوطن وللفكر وللتاريخ الفلسطيني اللي إحنا نادرا صرنا ما نعرف عنه. أجمل ما في فكرة المسارات تعزيز روح الانتماء للوطن والإنسان والتاريخ والفكر الفلسطيني، وهذا ما قامت به المسارات. علشان هيك إحنا دائما بنشجع المسارات بشكل كبير جدا، منها ترفيه، منها تعزيز روح الانتماء، منها تقوية الروح الوطنية، معرفة التاريخ. شو ابو ويس، شو ناوي؟ شو ذابح لنا اليوم؟ ذابح لك
محطات بدنا ننسى في الجبال. في ضريح ابو عزام بس لا يمنع ان ناخذ ايش؟ سميطه مش دقايق هي بس القصد تقديم. متابعينا الكرام، خلال تجوالنا في وادي القناة تعرفنا على الشباب الطيب المحترمة من هاي المنطقة اللي الآن رح يعرفونا عن نفسهم ويحكوا لنا معلومات عن هاي المنطقة. نتعرف عليك أستاذي؟ رامي شكور الزاوية سلفيت. حياك الله. والأخ باسم رداد الزاوية سلفي. أهلا وسهلا. بدنا يا أستاذ تحكي لنا عن وادي القناة، إيش أهم ميزاته وشو بيميزه؟ وادي القناة أصلا محمية طبيعية، ولكن للأسف هو يتعرض لهجمة استيطانية مش طبيعية من كل الجهات، من أمامنا من خلفنا من يميننا، وهي المنفس الوحيد لقرى منطقة سلفيت ولسكان الضفة الغربية في المنطقة الشمالية. نعم نعم، يعني هو مستهدف بسبب يعني موقعه جماله، بالنسبة لجماله وثروته المائية، وكمان منطقة زراعية حمضيات وليمون وبرتقال. نعم، فمنطقة زراعية محترمة. يتميز وادي القناة بزراعة الفطر. كثير من المزارعين بيجوا بلقطوه، طبعا هو بيكون موجود هون في البرية بشكل طبيعي، بيستخدموه لهم لبيوتهم خلال الطبيخ، بيعملوا منه شوربة، وفي كثير منهم كمان بيبيعوه لحتى يستفيدوا من المرابح اللي بحرقوها من بيعه. فهي المنطقة كثير مميزة بجمالها، طبيعتها، الحمضيات المزروعة فيها، الفطر طبعا له موسم معين بيكون، والعيون الماء الموجودة، العصافير بأنواعها المختلفة. مرحبا، عين الماي وين؟ تحت؟ Can you speak English? Yes. Or Arabic? Arabic and English and Hebrew. والله هبرو يا ملاعين. اوكي يلا تعال. طبعا هذول يا اخوان طلعوا مستوطنين ملاعين، الله يعطيهم العافيه. متابعينا الكرام في قناه يلا معنا على فلسطين، بنكمل معكم من مسار وادي قنا، وبالتحديد محميه وادي قنا الطبيعيه. احنا الان مشينا تقريبا نص المسار، 3 كيلو ونص. الاجواء رائعه جدا. ابو عزام، ايش رايك بهالاجواء؟ طبعا الدنيا بترشرش ابو عزام. نعم، المسار جميل جدا، غني جدا بالطبيعه الخضراء. نعم. المنطقه خصبه جدا ومليئه بالينابيع وسيول الماء. طبعا الاجواء يعني كما ترون هي اجواء ماطره غائمه جميله جدا. هذا المسار هو مسار محبب جدا لعشاق رياضه
المشي والمسارات. نعم. طبعا الآن باقي تقريبا 3 كيلومتر ونص، راح نشوف عين ماء، وراح نورجيكم الآن، شوف أبو عزام، راح نورجيكم بيارات الكلامنتينا والبردقان والليمون. طبعا شعور رائع جدا، ماشي تحت المطر في الطبيعة، ولكن للأسف شيء واحد يعني زي ما بيحكوها بيخلي الواحد هيك يعني شعوره سيء، واللي هو وجود المستوطنات على رؤوس الجبال. هاي كلها هون مستوطنات إسرائيلية مقامة على أراضي عربية للأسف طبعا، ولكن الله كريم، فلسطين بالنهاية مصيرها ترجع لنا. وطبعا تحيات الشباب معنا، أويس وعصام وعزام رفقاء الدرب دائما. خليكم معنا ويلا معنا على فلسطين. مشاهدينا الكرام في قناة يلا معنا فلسطين، خليكم معنا لنهاية الحلقة من وادي قانا، ويلا معنا على فلسطين. احنا الآن في أجمل مناطق وادي قانا. إذا بتشوفوا معنا هون المي، الينابيع الموجودة، الخضار، ولكن هناك إذا بتشوفوا معنا بالجبال يوجد عدد من المستوطنات التي بناها الاحتلال الإسرائيلي. للأسف الاحتلال الإسرائيلي يقوم ببناء أغلب مستوطنات على أجمل الأماكن وأعلاها، ويتم مصادرة الأراضي من الفلسطينيين. هاي الأراضي الحلوة الجميلة كلها هاي أراضي فلسطينية عربية تم مصادرتها وبناء مستوطنات في هذا القمم. الله كريم، وإن شاء الله بترجع لأصحابها. الآن راح نصل عين البصة يا أبو عزام. عين البصة هاي في الربع الأخير من مسار وادي قانا. طبعا كما ترون الينابيع وجداول الماء تضفي مظهرا رائعا وخصبا للغاية وممتعا جدا لمن يرغب في مشاهدة الربيع وجمال الطبيعة. طبعا هنا في الأمام قصب الماء المعروف. اليوم احنا في منطقة وادي قانا، محمية طبيعية تتبع لدير استيا.
هذه المنطقة بتنبع على الغرب من مدينة نابلس بحوالي 10 كيلومتر، وتصل هذه المياه إلى نهر العوجة أو ما يسمى طبعا بين قوسين اليركون شمال مدينة يافا. وطبعا مساحة هذه المنطقة تقريبا 10,000 دنم، تتبع بمعظمها لقرية ديرستيا، ويحيط بها عدة مستوطنات، حوالي 6 مستوطنات تحيط بهذه المنطقة، وعدة قرى فلسطينية مثل جنزفوط وقراوة بني حسان وبعض القرى الفلسطينية الأخرى. طبعا هذه الأراضي وهذه المحمية مهددة، وهنالك مضايقات كبيرة جدا من قبل المستوطنين، يقومون بعض الأحيان مثل مستوطنة عموئيل ومستوطنة كيري شمرون طبعا صب مياه العادمة في هذه الينابيع وفي هذه المياه لتلويثها ولإجبار الفلسطينيين على تركها. وطبعا هنالك 11 نبعة مي في منطقة وادي قانا. وادي قانا أراضي فلسطينية طبعا فيها بيارات، الليمون، البرتقال والحمضيات وبعض أشجار الزيتون، وهي كما ذكرنا محمية طبيعية. وهنالك بعض رعاة الأغنام والأبقار في هذه المنطقة. منطقة جميلة جدا للتنزه. طبعا هي مناطق مهددة بالمصادرة من قبل المحتل اللي اعتلى سفوح الجبال وصادر الأراضي الموجودة في هذه المنطقة. الخطر اللي بداه منطقة ديرستيا خطر كبير جدا، انه عدد المستوطنين ربما يفوق عدد الفلسطينيين في منطقة ديرستيا. 9 مستوطنات جاثمة على أراضي ديرستيا. طبعا ديرستيا هي قرية قديمة جدا وقرية تاريخية، ويربط هذه القرية حكاية طريفة جدا في الخليل، إذ أن السلطان برقوق السلطان المملوكي جعل ديرستيا تتبع لصمات الخليل إبراهيم الخليل، حيث كانت المزروعات والضرائب تذهب إلى الخليل، إلى مدينة الخليل. طبعا في عدة عائلات مشهورة في ديرستيا، من هذه العائلات عائلة زيدان اللي ترجع بالأصل إلى عائلة الجعبري في الخليل، وعائلة أبو حجلي وعائلة عقل، وعدة عائلات عريقة كان لها وزنها في الثقافة وفي العلم وفي القيادة الفلسطينية. طبعا إضافة لقرية ديرستيا في هنالك عدة قرى في قرية في آخر هذا المسار، وهي قرية كفر ثلث. قرية كفر ثلث سميت كفر ثلث من كلمة كفر هي المنطقة الزراعية، والثلث يقول من تزوج 3 نساء، وهي قرية قديمة مثل باقي القرى تعود إلى العهد الروماني وإلى البيزنطي، وإلى أيضا كان هنالك عدة ممالك في هذه المناطق. طبعا بالنسبة لنا كأسرة أبناء كنعان للرحل والمسارات بنقوم في زيارات دائمة ومتكررة إلى المناطق المهددة بالمصادرة بالذات، وإلى المناطق الفلسطينية سواء كانت مهمشة أو سواء كانت يعني البعض لا يعرف عنها. نقوم بتعرفة المواطنين على هذه المناطق وضرورة التواجد فيها بشكل دائم حفاظا عليها من المصادرة، ولكي نثبت للجميع بأن هذه الأرض فلسطينية وموجود عليها فلسطينيون، ولا نترك مجال للمستوطنون بالتجوال والمكوث في هذه الأراضي ومصادرتها. طيب ايش رسالتك يا ابو النور للناس والمواطنين بالنسبه لذهابهم للمناطق اللي مثل هاي؟ يعني هل بتحثهم انهم يطلعوا هيك مناطق؟ اكيد اول شيء طبعا من ناحيه جماليه، ومن ناحيه مناطق خلابه، ومن ناحيه تنوع طبيعي وتنوع نباتي وتنوع حيواني. هنالك تنوع رائع جدا، وبالذات في فتره الربيع السيول والهضاب والاشجار، تنوع نباتي رائع جدا ومناطق خلابه جدا. وبالاضافه الى ذلك هنالك رساله وطنيه نثبت وجودنا في هذه الارض، ان لا نترك هذه الارض سائغه، لقمه سائغه للمستوطنين. المستوطنون حينما يجدوا مناطق خاليه يذهبون اليها، وهم جبناء لا يستطيعون الذهاب الى هذه المناطق. هذه المناطق في السابق عندما كانت خاليه كان المستوطنون دائمي التواجد هنا، ولكن عندما اصبح المواطنون الفلسطينيون موجودون على هذه الارض اصبح المستوطنون بعيدون عنها، واصبحوا يهابون الاقتراب من هذه المناطق. اذا متابعينا الكرام في فلسطين، في كل بقعه فلسطين، هاي دعوه لكم كلكم جميع الى الاراضي الفلسطينيه وين ما كانت، الاراضي المهدده بالسيطره من قبل الاحتلال الاسرائيلي، الاراضي اللي بجانب المستوطنات وامنه، روحوا تنزهوا شموا الهواء، اثبتوا وجودكم في فلسطين. لا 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 الشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي على حبك ما في حبيب. نكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب، لا مالي ولا ولادي على حبك ما في حبيب. أنا اكتشفت إنه أروع مما يكون المسار، وكل مسار بنكتشف إشي حلو وجديد، وبنتعرف على ناس أكابر
وناس يعني ما شاء الله أطباء دكاترة جامعة، بيكون معنا ناس كتير حلوين. فأهم إشي الواحد يسير على الأرض ويترك المكان نظيف كما دخله أو أنظف مما دخله. متابعينا الكرام في قناة يلا معنا على فلسطين، نأتي معكم إلى نهاية هذه الحلقة من شمال الضفة الغربية في فلسطين، تحديدا من وادي قانا من دير استيا. اصطحبناكم أنا ونعمان سلهب في هذه الجولة الرائعة في ربوع فلسطين الخضراء. شكرا لكم ولمتابعتكم الكريمة. نأمل أن تتابعونا على اليوتيوب، لا تنسوا تفعيل الجرس والاشتراك على اليوتيوب. خليكم دائما معنا في قناة يلا معنا على فلسطين لحتى تشوفوا ربوع فلسطين وجبال فلسطين وعيون فلسطين ووديان فلسطين. شكرا لكم ونبرق لكم أجمل تحية من فلسطين. السلام عليكم. هذه الحلقة برعاية أسرة أبناء كنعان للمسير. نجوم الشباب الدولية، حلويات حور وقصر الأبواب.